ايه يا عم انت يا عم؟ فين الايجار يا عم؟ عايزين ناكل عيش يا عم، عايز اروح اجيب عيش، اديني الايجار. ايه ده في عاوز الايجار عشان خاطر تروح تجيب عيش؟ ايه العفانه انتوا فيها دي يا ابني؟ دي عفانه. اه صح، عفانه ايه؟ ده ابوك قال لك روح خد جنيه واكل لنا جبنه، رجعت له بنص صوره، نص صوره، وعينك تبقى كانت طايره حاجه زي كده، وعندك مش عارف. مش انت عاوز الايجار؟ اديك الايجار عشان بص، عشان انا هنا بصراحه انا دلوقتي هديك الايجار. انا دلوقتي هديك الايجار. انا دلوقتي هديك الايجار وافرعك وخليك تجيب عيش. انا دلوقتي انا في الليست يا حوده، انا في الليست. روح قول لامك انا في الليست يا حوده، فلستوني. ادوها بقى معالي يا حوده، ادوها معالي.